كملنا القاضية باش نروحوا بكري. ايه يا بريوشه باش نوصلوا قبل العشاء. اطلع يا بريوشة. ما نجمش يا بان. بريوشة شد روحك. ما نجمش يا بان، الناس يدفعوا فيا. يلا المترو باش يتحرك. استنى يا بان، استنى يا بان. مسكين بريوشة قاعد وحده. وينك يا بان؟ كيفاش نعمل تو؟ نمشي نشوف حاجة نروح بيها قبل شقان الفطار. تاكسي توصلني. ما نجمش باش نروح خويا، قريب يأذن المغرب. خويا توصلني. ما نجمش باش نروح خويا، قريب يأذن المغرب. تاكسي توصلني خويا. ما نجمش باش نروح خويا. خويا توصلني. ما نجمش باش نروح خويا، قريب يأذن المغرب. خويا توصلني. باش نروح خويا، قريب يأذن المغرب. زعما بريوشة شعمل؟ حتى تاكسي ما حبتش تقف وقريب يأذن. يا ربي شنو باش نعمل؟ وينك يا بريوشة؟ من بكري نلوج عليك. كيفاش جيت؟ لقيت واحد وصلني معاه. الحمد لله جيت. شعملنا في العشاء؟ حتى اليوم فماش عشاء. شكرا على المشاهدة. رحلة بريوشة وبان ما زالت ما وفاتش، والحكاية ما زال فيها برشا مفاجآت. كان حبيتوا تعرفوا شنو باش يصير لهم في الجاي، ما تبخلوش علينا بالمتابعة والإعجاب، وخلوا لنا رأيكم في التعاليق، يمكن تعليق منكم يبدل مجرى القصة. نشوفوكم في الحلقة الجاية.